S السلام عليكم. كرشة. كرشر. يعمل ماركة. اي شيء شقتي. راني جايك. والله وليت نهار ولا كيف تك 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 تك. بالله. والله راس البيوت. شنو تولي؟ راني كرشر كيف على ال ordinateur. كيفاه تكرشر؟ هاك تك تك ما غير ما نلوج ديما شبيك كيفاش قلت لي؟ اي انا نغزر راهو ما تقولش ما نغزرش والله نغزر اما نذر مع خاطر نعرف بلايصهم. اللي تعرف إيه. مش راسي مش الفوق. اي تو انت بصلي على النبي تك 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 سايبو داخل. داخل. خرجت حمام المساجات تبعتها وتقول على ذاك الحمام يا اخي انت ديما تمشي للحمام؟ نمشي كان مراد يحب يخدم 6 تاع الصباح، هو السبت يصبح مرتاح، كل يوم شوية 6، تي وانا 6 نقوم منها مرة في 3 سنين، نزلت 8 الحمامات سكروا 9:30 10 تاع الليل، 8 نعمل départ انا وياه من الدار، ناخذ دارين نعم حمام. تروحوا مع حمام يبدا فارغ؟ فارغ، لا حمام مليان ما عندوش chance، لا امل. ما تمشيش كيما كارفور مليان معناها. مراد قلت لي بصحات والله فمرة قال لي نمشي، قلت كرر تدخل شوف كان مليان ما ندخلش. والله دخلنا فيه زر راي فارغ يلا حد نحب فارغ خاطر علاش عرفنا ما نعرفهمش كي جيت مساكنين والله صح أنا في تونس ما نعرفهمش برشا عباد تكسر كي تلقى فيها برك عباد يبدا هكا يغزروا يبدا واهلا لاباس يهدوك قلبوا فيك اش تعمل والله ما تعملش. صار ماك تعرف المصار ما يتصورش. ديما مطلوب. صورني. من بعد وريها الانور، بعد وريها الانور. لا لا راح ليك. علاش قلت برا اقعد بحذا وسام. قول له يا انور نزار خليك فار في قطار. خليك شنو فار في فار في قطار اللوجو. يعرف هذه انور فار في قطار. شنو؟ والله نزار صدقني شو كان هذاك. انا حبيت السيارة. كي تصل كان هذاك معناها يلزم يكون بنين تطلع خايب. لا والله اكزيس. كل واحد ورايه. عايشك جاد. مظلوم عليك ضروري. كل واحد شوية انا نسيت شوية. هو صحيح يعدي راهو مش قزاز هي خش عليك توصل في كيفاش؟ التفاح. تفاح انا نموت عليه انا. ما توريش شنو هو الواحد ما نعملوش publicité. برسمي مش ما يلوموش عليا الجماعة. وكل يغلط والحليب وكل مكرشر بلاش. الحليب وال jus كل في الكرشة. كل شيء ما نشربه في صندوق. في المومينو. وين كرشة. خلاص كذا. تو انا باش نعمل publicité معاهم وعامل معاهم contrat. Donc الجزئيات حكاية فارغة. والله ما نعرف. احنا الحاجات الكبار ما لازم نحسبوا هذا برنامج الصراحة راحة. بالنسبة لك تقول له تو PDG نجبد له قريب كرشر لي. هي اللي حكي لي قال لي. والله وراس المين. برا هز دكتور مالك. انا عملت له طق طق انطلق وجبته شرشر انت شرشر عملت له باهي. والله طق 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 كيفاش. مالك كيفاش لقت لي حكاية فارغة كي جيت نراجع في افكاري. قلت ليش تصرف مليارات publicité وين باش يجيك شي واحد في صندوق. هو خرج فيه هو المفروض قال لي المفروض قال لي انا عطيت بتسعة قيمة 9 ملايين تلعب ليش l'outil حل جديد باش يخدم يمرش. قلت له انت كي تفيني السلاسل القديمة ندق عليك مش ريت طق لي بنوات. جوز كرنيات عندنا كرنيات يخدموا كرنيات. قال لي اخي تخدموا انا في بالي بيكم تخدموا كرنيات. ياخذ كرني نمشي ناخذ نحب انا من عطار مش عطار نعطيه كرني وناخذ نحب انا مامينو. نكرش خير من ناخذ كل مرة نحس في روحي. لا عندك الحق. خرجت فار في قطار حسين. نمشي ناخذ البونوات ناخذ البونوات كرني وانا اموري واضحة. شكون هذا يا وسام؟ هذا سنة غنمخ. عندي تصور في الدار. هذه في الطيارة معناها باش تطلعوا للطيارة. نطلع الطيارة. في المطار. نزار البرتغال. استنى فما تصوير انت ما عندكش منها. حتى حد داير ما عنده منها خاطر ما عطيتها لحد مكرم يساوي ده. حاولوا جريو اسمع جريو قتلتهم. نزار البرجولية. قزازة. هات نصورها ترى يعني قزازة. إريك كونتونا. إريك كونتونا. ذيك في المطار هذا. راس خطك. هذا المساوي هبل، قال لي اعطيني، قلت تحط برا فوق. مساوي راسه قد كرة التفاح. هاي الاخرى. هاي. زين هو. عندكم واحدة هاي مش قلت مصورين بلي ميدال. عندنا برشا. زين واحدة أخرى هذيا زين. هاي هذه استاذ تبع فيك. هاي. أما ما صورتكش أنا. انا عارف انا مخطوف هنا. يزي. والله عندي هذه. هذه عرفت تصور هذه. هاي. اللي هنا عندي انا في الدار. ما نعرفش صورك معي انت التصويره، ما عندي واحدة في الاستاد هناك. فما واحدة التصوير أنت صورتها لي ذي، شفتها؟ شفت عليها؟ هاي في ال PC. في ال PC. هاي. كيلومتر مشى بعيد. ترى؟ وين بعد؟ ترى بعيد ياسر. ترى وين؟ هو. هو قلنا فين قد الطرف. قلت لك علاش؟ صور. وقت حبينا نخطفوا الدنيا كلها من فوق. حطوه الاوتيل في هاي تصويره. والله كان encyclopédie. والله يا سيدي تصويرك زين. لا لا ماشيين درافين. لا ماشيين البرتغال ماشيين. نقول لك حاجة. هاي. هذه في المروح، خاطر السبيدر هذا شفته من البرتغال. شفته من المشري هذيك. كانش. هذه في المروح. واحد اخر انا وياها حاطين كرة لوك. هاي. حلوة. شو هذه؟ تردت عليه الكرة ذيك شنو هي؟ قلت وقتها انا نجي ناخذ كرة من عندك. والجدي يطلع علي. في مرة من المرات قلت لك اسمع وسام ما نروحش ترجعها بالحصان. هو مو يطلع علي خاطر كيف تجي تعطيني هو يطلع علي. انت تتلفت غادي وهو ينسى ما يرجعش. قلت نرجع كرة. انا اسمع انا مازلت ما خممتش باش نمشي ونشوف في وسام طايش كور مشيت نجري بلاش. ما كان. قد شو خاطر وقتها كنا ما نتكرموش. ايه. والله كنت عندنا كيف. وريت اللي صار بلي صغير بالويت لاحظتها. وبعد ما مشيت انت للاسبوع خذيته انا الويت. ها شوف هذا message. والله يعطيك الصحة في الاختيار. أو قدام الناس الكل. من قصر الرياضة بالمنزل نحييكم ولنا عودة في الشوط الثاني مقابلة الترجي ونادي الفريق.